السلام عليكم، نتمنىكم بخير وعلى خير، على بركة الله. غنشارك معكم هذه التجربة الثالثه. قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل بقاو عندي شي جليبات، كل شكل بقات منه بياسه وحده، درت فيهم برومو. اللي بغات اي حاجة تواصل معايا مرحبا. هذه جلابه توب crêpe كوريا première qualité، شي حاجة زوينه، الخدمة شي حاجة تفرح، شي حاجة ديال النفس. صراحة الا قلت لكم الخدمة شي حاجة ديال النفس تنقولها وانا واثقة منها وكنبصم عليها كيف كيقولوا. دابا الخدمة شاكرة راسها صراحه، ماشي داكشي ديال السوق، يعني خدمة متقونه. كنزومي لكم على الخدمة يعني باش تشوفوا الخدمة كيفاش دايرة. القب كله داير بحال.